هاي أصدقائي، معكم الشيف الأكاديمي إيفا من إسبانيا. الترجمة والمونتاج والصوت لصديقتي أنخيلا من تركيا. أهلا وسهلا بكم على قناتنا. وصفتنا لهذا اليوم هي ترينثاسيمي انتجرال نويثس إيغوس سيكوس إيميل، بمعنى ضفيرة شبه متكاملة من الجوز والتين المجفف والعسل. تعتبر وصفتنا لهذا اليوم إحدى أنواع الخبز الحلو الأوروبي، ويمكن اعتباره نوع من الحلويات الأوروبية التي يمكنكم تناولها مع فنجان من القهوة أو الشاي أو الحليب الساخن. رائحتها وطعمها لذيذ جدا. أحبتي، وقبل البدء أحب أن أذكركم بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس واللايك ومشاركة أحبتكم وأصدقائكم فيديوهاتنا ليصلكم منا كل ما هو جديد على قناتنا. أحبتي، والآن هيا بنا لنرى كيفية تحضير هذه الوصفة اللذيذة مع بعض. باموس! أحبتي، والآن إليكم المقادير. أنا قسمتها إلى 3 أقسام: مقادير العجينة، مقادير حشوة العجينة، ومقادير ما بعد إخراج الوصفة من الفرن. الآن سوف أبدأ بمقادير العجينة. قبل البدء بالعمل أنا جهزت المواد بدرجة حرارة المطبخ. مثل البيض والزبدة، يجب إخراجهم قبل البدء بالعمل. 30 جرام زبدة، 230 جرام طحين خاص بالخبز، 50 جرام تام بغداي أونو أي طحين حنطة تام، 15 جرام جوز مطحون، ملعقة طعام عسل طبيعي، 2 جرام ملح، بيضة واحدة، 85 مليلتر حليب كامل الدسم، 12 جرام خميرة، وخميرة طازجة. والآن أحبتي إليكم طريقة العمل. أنا وضعت الخميرة الطازجة في الحليب. هنا يجب أن يكون الحليب دافي. الآن سوف أحرك الخميرة مع الحليب لتتفاعل. والآن وبعد أن ذابت تماما الخميرة بالحليب وضعتها جانبا. الآن سأضع الخميرة الجافة على البيضة وأعمل على مزجهم مع بعضهم البعض. الآن وبعد أن خلطتها جيدا سوف أضع الغطاء فوق
الكاسة الصغيرة التي وضعت بها الخميرة مع البيضة. الآن سوف أخذ إناء العجن، وها هو المنخل، وسأنخل الطحين الخاص بالخبز لإدخال أكبر كمية من الهواء بالطحين. هذه الخطوة تعتبر مهمة جدا في العجن. نخلط الطحين وإدخال أكبر كمية من الهواء به. الآن ها هي الطحين النوع الثاني تام بوغداي أونو، أي طحين الحنطة. وها أنا أضع الملح الآن، والجوز المطحون، ها هي المواد الجافة التي وضعتها. الآن سأضع الزبدة التي بدرجة حرارة المطبخ مثل ما ذكرت لكم. أعمل على تقسيمها بواسطة السكين هكذا ليسهل علي خلطها. هكذا أفعل لتوزيع الزبدة مع الطحين. افعلوا كما أفعل أنا، ستكون الوصفة معكم ناجحة بنسبة 100%. فأنا الآن أقوم بشرح طريقة العجن خطوة بخطوة. وبهذا أحبتي يمكنكم عمل الخبز بأنواعه في المنزل عن طريق قناتنا. ها هو أحبتي بعد أن وزعت الزبدة مع الطحين، الآن سوف أخذ ملعقة أكل مملوءة من العسل الطبيعي وأضعها فوق العجينة. فهذا يعطيها مذاق حلو ورائع. الآن سوف أضع الحليب مع الخميرة فوق العجينة. وها هي البيضة المخفوقة مع الخميرة أيضا، أضعها فوق المواد الجافة. والآن سوف أبدأ بالعجن أحبتي.
أحبتي، والآن بعد أن تماسكت العجينة مع بعضها وضعتها على لوح خشبي وسأعمل على عجنها بهذه الطريقة: لملمتها من الأطراف ومن ثم دحرجتها بواسطة راحة اليد. هكذا يتم عجن هذا النوع من الخبز الحلو. أستمر بالعجن لمدة 10 دقائق بهذا الأسلوب أحبتي. بعد ذلك ها هي العجينة أصبحت ملساء تماما بيدي، وضعتها في إناء العجن نفسه وأرجعتها، والآن ها أنا أغطيها بالنايلون. بعد ذلك سأتركها في مكان دافئ لتتفاعل الخميرة مع العجينة وتتخمر فيتضاعف حجمها. والآن أحبتي إليكم مقادير الحشوة. ها هي كما ترونها أمامكم على الشاشة. مائة وستون جرام من الجوز، ها هو. 30 جرام من العسل الطبيعي، 40 جرام من الزبدة الحيواني بدرجة حرارة المطبخ، 6 حبات من التين المجفف، أنا عملت على تقطيعها هكذا، وها هي المواد أمامكم. والآن أحبتي إليكم طريقة عمل الحشوة. ها أنا أخذت الخلاط اليدوي، وضعت به الجوز والتين المجفف والزبدة الحيواني، ترياغ بالتركي طبعا، وأخيرا سأضع عليهم كامل مقدار العسل. والآن أحبتي سوف أعمل على خلطهم بواسطة المكسر.
أي الخلاط بواسطة الضغط. ها هو الخليط أصبح جاهزا الآن. سأضعه في وعاء خاص به. ها هو. هذه هي الحشوة الخاصة بوصفتنا لهذا اليوم أحبتي. هكذا تبدو. سأضعها جانبا، وبعد مرور الوقت أحبتي أصبحت عجينتنا جاهزة. ها هي قد تضاعف حجمها. الآن سوف أبدأ بالعمل. أنثر القليل من الطحين على اللوح الخشبي، وأستخرج العجينة من الإناء بعد رفع غطاء النايلون عنها. ها هي. أضع القليل من الطحين براحة يدي ليسهل علي فتح العجينة. افعلوا تماما كما أفعل أنا في الفيديو أحبتي. الآن سوف أحاول فتح العجينة هكذا. أحبتي، من يعرف اسم هذه الآلة الخشبية بالعربي فليكتب لي بالتعليقات اسمها. هي آلة خشبية خاصة بفتح العجين. الآن أحاول فتحها بشكل طولي كما ترون. الآن سوف أضع الحشوة ووزعها على كامل العجينة. بواسطة الملعقة الخشبية أوزعها هكذا. وبعد أن أوزع الجوز على كامل العجينة سوف ألفها بشكل طولي كأنها اسطوانة، ومن ثم أضعها في صينية عليها ورقة زبدة وأتركها لتتخمر.
والآن وبعد أن تخمرت لمدة ربع ساعة تركتها، ها هي أحبتي كما تبدو أمامكم. الآن العجينة أصبحت محشوة بالجوز. والآن أحبتي وبواسطة السكين سوف أعمل على تقسيم العجينة إلى قسمين طوليا كما ترون أمامكم على الشاشة. الآن أحبتي نعمل على الضغط على رأسي العجينة هكذا لتلتصق فيما بعضها. ها هي، نضغط عليها قليلا ونعمل على لف العجينتين إحداهما على الأخرى هكذا. ونضغط عند النهاية أيضا. تماما هكذا كي لا تنفتح معنا العجينة. ها هي طريقة تشكيل العجينة أحبتي. الآن سوف أضعها في صينية الفرن بعد أن وضعت عليها ورق الزبدة هكذا. ونتركها جانبا لترتاح من أيدينا. قليلا أحبتي. والآن إليكم مقادير خلطة دهن وجه الضفيرة: 50 مليلتر ماء، نصف ليمونة سوف أخذ منها قطرات تعادل ملعقة كوب، و100 جرام من السكر. سأضع قدرا صغيرا على النار وأضع فيه الماء هكذا، ومن ثم السكر، ومن ثم قطرات من عصير الليمونة. في هذه الأثناء أنا وضعت الضفيرة في الفرن على درجة حرارة 180 درجة مئوية، وعلى الرف الوسط على أن يكون الفرن ساخن مسبقا أحبتي. وبعد نصف ساعة تقريبا سوف أخرجها. نحرك المحتويات الخليط السابق على النار. ها هو أصبح جاهزا الآن كما ترون. أضعه جانبا. وضعت لوحا خشبي، وها هي صينية الفرن، أضعها على اللوح الخشبي، وها هي الضفيرة أو شبه الضفيرة كما تسمى قد أصبحت جاهزة. سأعمل على دهن وجهها بهذه الخلطة التي أعددتها قبل قليل وبواسطة الفرشاة. لاحظوا معي كيف سأدهن وجهها.
هذا الخليط سيعطيها لمعانا وجاذبية. كم تبدو رائحتها شهية. بإمكانكم أحبتي عمل هذه الضفيرة إلى أطفالكم وأحبتكم في أيام العطل والمناسبات. ويمكنكم أيضا تقديمها إلى ضيوفكم. ها قد أكملت دهن وجهها الآن. وبهذا أحبتي تكون وصفتنا لهذا اليوم قد أصبحت جاهزة. ها هي كما ترونها أمامكم على الشاشة، وهي 30 سيمي انتجرال نويثس ايجوس سيكوس ايميل، بمعنى ضفيرة شبه متكاملة من الجوز والتين المجفف والعسل. أحبتنا، جميع المقادير تجدونها في صندوق الوصف. وأخيرا ننتظر تفاعلكم مع قناتنا. أصدقاؤنا، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس واللايك ومشاركة فيديوهاتنا أحبتكم وأصدقائكم ليصلكم منا كل ما هو جديد على قناتنا. انتظروني في وصفة جديدة. كنت أنا معكم الشيف الأكاديمي إيفا من إسبانيا. أحبكم كثيرا. في أمان الله. أديوس.